طبعا شباب، اليوم راح نلعب Granny، يعني اكثر لعبة تخوف تلقاها بالسوق Play. يلا شباب، طبعا راح نلعب، هاي اول مرة انزل Granny. طبعا هاي المرحلة الاولى. يلا، طبعا هسه انا ما اعرف ايش اسوي، خلنا اروح اطلع من هذا الباب شباب. طبعا هي Granny جوا، خلنا اروح اشرد من هنا، نسد الباب على مود ما تلقانا Granny. وقعت هاي، خرب العظ، خلنا اشرد. هسه لازم نتجول هاي الجرباية، لانه شو اسمه اذا اطلع تقتلني هاي ال Granny. يا غدارة، تريد تجيني من اللي ورا وتغدرني. هسه شلون نعرف ال Granny راحت؟ خلينا نقوم ونروح نشرد من هناك. نفتح الباب. علقت علقت، لا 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 لا، رحم والديك، لا لا، بدات امك بدات امك، لا. شوف، خلينا نفتح هذا الباب واروح اشرد من هنا. ايه، هو نسيت اسد الباب على مود شو اسمه ال Granny ما تلاحظ. اشرد، اجيت بمكان غلط، خرب الحاضر، اجيت هنا بمكان شو اسوي؟ كل شي جيت المكان غلط، ماكو اي شي هنا يساعدني، بس مجرد اختل. خلنا اختل، خل تجي Granny. هاي ما اجت، خلنا اروح ادور اشياء تساعدني. شنو هنا؟ هاي طبعا شباب حكيت من هنا، خلنا اشرد احسن لي. لا لا لا، راح تقتل. حمود، بروح امك بروح امك، لا بروح. خرب حظي. يلا راح نجرب محاولة ثانية. طبعا المرة الأولى ما فزنا، بس هالمرة إذا ما أفوز على Granny ما تسمى عيسى. هسه هاي المحاولة الثانية. هسه زين، راح اشوف شكو هنا، من ساعة ما شفت، ما كنا. شنو شباب؟ ترجموها لي اللي يعرف بالانجليزي. شباب، طبعا احس ال Granny اجت، خلنا نختل احسن لي. ماكو Granny، الحمد لله وشكر. خلنا نطلع من هاي الغرفة. شوف ايش حطت. لا شباب، طبعا هسه ال Granny ما قدرت له، وهاي قدامكم كتلتني. اذا شفت الفيديو صعد okay وجاب مشاهدات، راح اسوي جزء ثاني.